طبعا اليوم يصادف تحرير الكويت من غزو الصدامي الغاشم تاريخ 26/2/1991. كنت موجود فترة الغزو؟ لا والله، انا مواليد 96 صراحة. يعني طبعا نسمع عن سوالف الغزو وكذي والتضحيات والمقاومة والشهداء وشون يعني حافظوا على هذا الوطن وصانوه، ضحوا طبعا بدمائهم عشان يبقى هذا الوطن. الرسالة هذه وصلت لك من الوالد او الوالدة؟ اي طبعا، يعني نسمع احنا عن الأجداد. اي أو عدل. يمكن حتى الفيديوهات القديمه، الرسالة هذه قاعد توصلها حق عيالك؟ اي طبعا، يعني حريص انه يعرفون. يعني اساسا اتوقع موجودة بالمناهج وزارة التربيه، اي ان عن الغزو العراقي الغاشم وشلون ضحوا الشهداء وهذا. وطبعا هم احنا نحط لهم يعني المسرحيات اللي الهادفة طبعا اللي لها علاقة بالغزو، ونحط لهم يعني الاشياء اللي تذكرهم، اي اللي تذكرنا، وطبعا نغرسها فيهم الجيل القادم شلون هذا الوطن وقف وطبعا اي ورد من اول جديد، وشنو حصل له وشلون انولد مرة ثانية على قولتهم من رحم المعاناه، طبعا صمود الشهداء واهل الكويت، المقاومه، ظلت هذه الارض طبعا، ونتمنى دائما وابدا الامن والامان حق هذا الوطن الغالي.